अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी क़द्दरल ख़ल्क़ व नव्वरल ख़ल्क़ सुभान व अजमलल ख़ल्क़ कायनात। नशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह ونشهد أن سيدنا محمد محمود المقام عند الله محمدا عبده ورسوله أحمد الأنبياء محمدا خير البشر تعالى ذي الجلال بالبراهين التي لم يسبق إليها من مخلوق ومنزود صاحب علم وحكم ونظم ورسم على القدر سيد العلا فخر الرسل إماما إذعانا إعلانا وقرآنا أعلما وأجدرا وأعزما نبيا محترما مكرما رسولا سلاما قياما إذعانا إعلانا واحتسابا عبد الله ونبيه محمد محمد رحمة للعالمين شهادة الوحدة الأبدية سرمدية اللاهوت في الحسن والملكوت حسنا جمالا كمالا
قدر سيدا معدلا سيدا وشفعا سيدا وأنورا سيدا وأحبابا سيدا ومطهرا سيدا وأكلما سيد الورى كراما نبيا إنعاما نبيا إعلاما نبيا إذعانا نبيا إتقانا نبيا فرقانا نبيا أنورا نبيا وأجدرا نبيا وحسنا نبيا منزما نبيا مطهرا نبيا وأطهرا نبيا وأكرما نبيا نشهد أن سيدنا وسندنا وأحمدنا وأحببنا وتعلينا ومطلوبنا بحمودتنا بحمادتنا برزايتنا وتلاوتنا وسخاوتنا ولا مقابل له ولا مزيد له ولا فريق له ولا إثم نظم نظيم له ولا أحب حبيب نجيب من التقسيم والتفريق له ثم نشهد أن سيدنا وسندنا وأحمدنا وأحببنا وأطببنا وطالينا ومطلوعنا ثم نشهد أن سيدنا محمدا حبينا محمدا تكينا محمدا رزينا محمدا شفينا محمدا تكينا محمد أولغنا محمد أعلغنا محمد أعدانا محمد قدوتنا محمد وأمدتنا محمد وأسوتنا محمد وقسوتنا محمد وقسمتنا محمد ونسبتنا محمد سجتنا محمد ولجتنا محمد روزتنا محمد وقبرنا محمد وحشرنا محمد حياتنا محمد عاداتنا محمد ووفاتنا محمد اللهم صل على محمد أهل محمد ملل مذهب محمد ومنصب محمد ومطلب محمد سيرة محمد بصيرة محمد طريقة محمد شريعة محمد اللهم صل على محمد على نظام محمد صابر الصحابة محمد عظيم الإطاعة محمد فارق الإمامة محمد أولانا محمد فرقان محمد العيان محمد عثمان محمد إذعان محمد اللهم صل على محمد عاصمة محمد وقاسمة محمد وفاطمة محمد بطول محمد قبول محمد أصول محمد وأصل محمد وفصل محمد وغسل محمد جدار محمد أنوار محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم ثم صل عليه
अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इन्नल्लज़ीना इत्तक़ौ इज़ा मस्सहुम ताइफुम मिनश शैतान सुभान अल्लाह, तज़क्करू फ़इज़ा हुम मुबसिरून। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन सुभान अल्लाह। वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुभान अल्लाह। दुरूद शरीफ पढ़ लो। अल्लाह मुअज़्ज़ज़ व मुकर्रम ज़ी वक़ार सामिईन उज़ाम, बुजुर्गों, नौजवान दोस्तों,